تسقف العربيه. قلت طب اوصلها ازاي؟ ان اون ات مع شهور والايام والساعات، ان اون ات شهور ايام ساعات، ان اون ات شهور ايام ساعات. اون اون ات. ايوه انا بقى طب حلو، جابوا الموسيقى اهي، الموسيقى برضه. ان اون ات شهور ايام ساعات. ايوه ان اون ات شهور ايام ساعات، ان اون ات شهور ايام ساعات، ان اون ات شهور ايام ساعات. ادينا بقى مثل تاني، اكزامبل.